جمعيتي. بوان جمعيتي. شمس فم وجمعيتي بالاشتراك مع الاتحاد الأوروبي يقدموكم بوان جمعيتي. بوان جمعيتي اليوم يا جماعة بحذانا كوميونيتي بيلدر، باش نسألوا ساعة معناها تو كوميونيتي بيلدر شنو كيفاش كل شيء من هالت برايس تونيزيا هكاك. فوالا هالت برايس سي محمد غياضي. فوالا هكاك سي محمد غياضي، أهلا وسهلا بيك ومرحبا من هالت برايس تونيزيا كوميونيتي بيلدر. عرفنا بروحك ساعة. اول حاجه تحيه للمستمعين شمس فم وميرسي بوكو على الانفيتاسيون مرحبا بك في كل وقت وهذا واجب خويا. دونك كوميونيتي ماناش نحكيو على كوميونيتي مانجر لهنا ولا خاطر نحكيو على كوميونيتي بيلدر. اش معناه؟ فوالا كوميونيتي بيلدر كيما نجمو هي ريالمون ما تنجمش تعمل تراديكسيون ديريكت للعربيه مي تنجم كان جات بالعربي رانا قلناها بالعربي. تنجم تقول معناها بين المجتمع هي معناها العبد اللي مسؤول على الكوميتي باش يخلق معناها كوميونيتي تبدا له في حاجه معينه. معناها هو اللي تلقاه مثلا ريبريزونطون على موفمون ولا على حاجه معينه ومسؤول في ريجيون ولا في بلاد معينه على الحركه هذيك الكل باش يهز التركيز معناها على حاجه معينه. الاوبجيكتيف نتاعو انه يخلق معناها الكوميونيتي به هالت برايس تونيزيا شنو هي بالضبط؟ بالنسبه هالت برايس تونيزيا معناها هي احنا عندنا هالت برايس فونديشن هي معناها فونداسيون موجوده في مكسيكو. هالت برايس فونديشن معناها هي موفمون انترناسيونال اللي تخدم على الانتربرونيا سوسيال اللي تشجع لي زيتيديون بور كريي دي ستارت اب اللي يحلوا معناها مشكل معين من لي بروبليم اللي خاصه موجودين تويكا في السوسيتي نتاعنا. بالله يخليني هكايا نقص عليك سامحني لحظه خاطر حمزه لفت انتباه الحاجه في مكسيكو. وانا هي مكسيكو في امريكا ولا مكسيكو اللي في المكسيك؟ نيو مكسيكو نيو مكسيكو هاي في امريكا فوالا. دونك هالت برايز تخدم على اهداف التنميه المستدامه اللي حطتهم اليونايتد نيشنز. نعم. وتخدم معناها مع لي زيتيديون في العالم الكل باش تعمل دي بروجي وكل عام تهبط ان تشالنج تصير كومبيتيسيون تقعد عام كامل. ريالمون معناها نعطيك كيلكو دات اللي هما بلوز امبورطون معناها في الموفمون تاعنا. هالت برايز معناها بدات اون 2009. الفيرست اديشن تعملت 2010 باغ الفونداتور اللي هو احمد اشقر معناها اصله فلسطيني معناها. الحكايه بدات سامبل على الاخر معناها بدات كومبيتيسيون صغيره في الهالت انترناشونال بزنس سكول نتاع بوسطن نتاع ايتيديون حاب يلم لي ايتيديون الاخرين باش يعمل كومبيتيسيون ويختاروا دي ان بروجي معناها من لي بروجي الكل وبدات اليشيل صغير في اليونيفرسيتي. دونك بعديك بريت الهولت اللي هو مولا الهولت انترناشونال بزنس سكول وإديوكيشن فيرست بيان سور. عجبته الفكره وقال علاش ليه ما نكبروهاش. دونك قابل سي احمد اشقر قال له ريالمون شنو طالب؟ قال له حاجتي بشيء حاجتي ب$1 مليون. كيف غادي. دونك بعديك وليت اون كولابوراسيون مع بيل كلينتون فاونديشن الاكس بريزيدنت تاع اليو اس وليت اون كولابوراسيون مع اليونايتد نيشنز وقتها وليت تخدم على اهداف التنميه المستدامه. بعديك وصلت ل 121 بلاد البروجرام هذايا. دخلت تونس اون 2000 كبير البروجرام. فوالا بروجرام انترناسيونال منهم معناها تويك حتى لي زونيفرسيتي كي نجيو نشوفوهم معناها انا بالرسمي نفرح برشا كي نشوف البروجرام هذايا في تونس خاطر فما دي زونيفرسيتي كبار كيما اوكسفورد يونيفرسيتي معناها في البروجرام هولت برايز ودي زونيفرسيتي انترناسيونال. دونك حاجه تشجع برشا انه لي زونيفرسيتي نتاع تونس في المانيا ظهر لي فما زاد فوالا عندنا كوميونيتي بيلدر في المانيا. دونك بديت جديده في المانيا موجوده في روسيا في حتى في اسيا في بنغلاديش في الهند زاد ومنهم تونس. دونك دخلت اون 2013 لتونس. ريالمون معناها كيما قلت لك معناها هي كومبيتيسيون تقعد عام كامل تبدا في سبتمبر توفي في سبتمبر. دونك كل عام شنو يصير هولت برايس فونديشن تختار ان تشالنج. فوالا تشالنج هو يختاروه او نيفو انترناسيونال ولا كل بلاد والتشالنج اللي فيه؟ هو تشالنج بركه على الاشيل الانترناسيونال. دونك يختاروا جول من اهداف التنميه المستدامه اللي كل عام نخدموا عليه. باغ اكزومبل في العوام اللي فاتوا خدمنا على الانرجي خدمنا على الشوماج خدمنا على الانفيرونمون خدمنا على ليديكاسيون معناها نشوفوا انواع الهدف من الاهداف التنميه المستدامه اللي يتماشى مع الاكثر بروبليم تويكا قاعدين نواجهوا فيه اللي قاعدين نعيشوا فيه. باغ اكزومبل خدمنا الانفيرونمون العام اللي قبله خدمنا على الشوماج. السنه نخدموا على الفود. طبعا نعطيك اكثر ديتاي على التشالنج على الفود الماكله فوالا خاطر اسمك يقول لك فود معناها. دونك كما قلت لك معناها البروجرام دخل ان 2013 وهو معناها كومبيتيسيون تبدا في سبتمبر. ريالمون في سبتمبر معناها يصير لونسمون تاع التشالنج وهولت برايز معناها كونيكتي باليونيفرسيتي اللي موجودين في العالم الكل بالاون كامبس بروجرام. الاون كامبس بروجرام اللي هو الفيرست ستيب في البروجرام تاعنا. دونك باغ اكزومبل عندنا يونيفرسيتي فيهاش هولت برايز اي اتيديون
المهم عنده صفه نتاع طالب معناها في اي جامعه كانت بريفي ولا بيبليك في تونس في اي بلاصه كانت. حتى نفترضوا بار اكزومبل البلاصه هذيك ما فيهاش معناها كوميونيتي بيلدر ولا ما فيهش مثلا نقولوا مثلا اكزومبل بي اكس ما فيهاش معناها هولت برايز اكس ما عنديش معناها كوميونيتي ينجم حتى عبد يدخلها وحده معناها البروجرام هذا فليكسيبل على الاخر معناها. دونك فاك ما فيهاش هولت برايز يدخل واحد الابليكاسيون يدخل سامحني البلاتفورم تاع هولت برايز فاونديشن. كيفاش يدخل يسمعوا فينا معناها باش العباد يبداو على جوجل هولت برايز فاونديشن شي يلقى باش يدخل معناها في الباج الاولانيه شي يلقى اورغانيزي ولا بارتيسيبي يحط اورغانيزي يعمل الابليكاسيون تاع الكامبس دايركت. دونك الكامبس دايركتور هو العبد اللي يكون مسؤول ولا ريبريزونطون ولا لومباسادور على البروجرام هذايا في اليونيفرسيتي نتاعو. دونك ريالمون يكون مسؤول على كومبيتيسيون كيما بدات من اليونيفرسيتي معناها من الكل احنا ديما ستيب الاولانيه هي اليونيفرسيتي. دونك البروجرام تاع الاون كامبس بروجرام يبدا في سبتمبر حتى يكشي لديسمبر في العالم الكل في لي يونيفرسيتي تاع العالم الكل. دونك الكامبس دايركتور اللي قاعدين تويك احنا ديجا ريالمون بدينا من جوان حتى يكشي لسبتمبر ريكروتيو في الكامبس دايركتور في تونس تويك وصلنا لاكثر من بريسك 60 يونيفرسيتي والاوبجيكتيف تاعنا ان نوصلوا معناها لي يونيفرسيتي في تونس الكل. دونك الكامبس دايركتور بعد ما يتقبل ويعمر الابليكاسيون يعمل انترفيو صغير سهل معناها ريالمون مش صعيب. بعديك يولي هو المسؤول على الكامبس بروجرام. دونك الاوبجيكتيف نتاعو انه يعمل تيم معاه معناها باش يعاونوا في الاورغانيزاسيون تاع ليفينمون يصنع ايكيب معناها شي يعمل كومبيتيسيون اللي شي لونيفرسيتي شي يفسر الهولت برايز للزيتيديون اللي موجودين شي يفسر معناها التشالنج شي عملوا تريننج سيشنز انفو سيشن معناها دي سيسيون دي فورماسيون بالطبيعه هولت برايز تونيجي تعاون في كل شيء معناها عندنا دي كونتاكت وعندنا دي بارتنير نتاعنا في تونس. وبعديك في ديسمبر يعمل الفاينل ايفنت. الايفنت هذيا معناها كل كامبس دايركتور في الفاك نتاعو شي يجيب دو جوري معناها من الايكو سيستيم في تونس بالطبيعه لي زونتربرونور اللي تلقاهم ريليتد معناها بالتشالنج هذاك وعندنا بالطبيعه سكور كارد معناها نختاروا احسن ايكيب. دونك عندنا بريسك اكثر من 2000 اون كامبس بروجرام في العالم. في ديسمبر نلقاو اكثر من 2000 ايكيبا تربح تتعدى الستيب اللي بعدها اللي هي الريجيونال. نعم معناها اللي تربح معناها كيما التصفيات عباره بطوله او نيفو انترناسيونال. انه نعطيو لوبورتونيتي الناس الكل علاش معناها بار اكزومبل في تونس عندنا ستون يونيفرسيتي نقولوا دونك ستون يونيفرسيتي يخرجوا يمثلونا في العالم الكل. اللي فهمته انا من الكونسيبت ومن الفكره هذيا انه لهنا او نيفو انترناسيونال في 121 122 بلاد نتصور معناها نورمالمون 122 ذا اللي ما هو نقرا انا نتابع شويه معناها في النيفو هذا ما فماش حتى فكره تضيع. معناها براتيكمون كل اتيديون معناها كل طالب عنده فكره ماهيش تضيع ماهيش تقعد فكره في الهواء انه ينجم يتحرك حاجات سامبل على الاخر فكرته توصل وكان فكره ناجحه وجديده باش تمشي وتطلع ريالمون معناها عندنا في ليزيديون اللي قبل معناها ديزيتيديون عملوا ديزيدي بديت من ايدي وعام كامل معناها مع البرايز ولات وصلت بروجي وعملوا دي سكسس ستوري معناها نتاع انه بروجي مثلا من 2013 تو قاعد يدخل في دافير كبير ويعمل في امباكت كبير. دونك شانس للزيتيديون الكل باش اللي عنده اي ايدي معناها وما لقاش كيفاش يميتريزي ليدي هذيك ولا كيفاش يوصل اللي يعمل خاطر ديما انك تخدم ليدي اكثر من انك تخلق ايدي. دونك ما لقاش الانفيرونمون دونك هولت برايز توفر الحاجات ما يساعد الفكره كيفاش تتعمل تكون مهمه برشا معناها مش هو ريالمون معناها في يقول لك في سيليكون فالي معناها كاليفورنيا اهم بلاصه نتاع الستارت اب في العالم ديما الفكره اهم بالضبط خاطر مادامك عندك فكره اي انتربرونور ولا انفستيسور ينفستي فيك مادامها معناها فيزابل وتنجم توصلك دونك الفلوس مش مشكل. مي على الغالب احنا في تونس في البلدان مازال كولتور انتربرونوريال معناها مازالت حتى القوانين مازالوا ما همش فما افكار تميزت توانسه تو نحكيو من 2013 ل 2020 معناها بريسك 7 سنين فما افكار عند شبيبه توانسه هكا حاجات يتحكاو بي جوست قبل ما تعدى البوان هذه معناها حبيت نكمل لك باش اللي يسمع فينا يفهم معناها اللي ستيب تاع هولت برايز انه بعد الاون كامبس بروجرام عندنا ريجيونال اليوم معناها اكثر من 25 بلاد في العالم منهم لندن وفما في تونس زاده. دونك ليكيبيت بار اكزومبل اللي يربحوا في تونس عندهم شويه نتاع يختاروا 25 ديستنيشن في العالم باش يمشيو كومبيتيو فيها مع 200 ايكيب على القليله ولا 50 تنجم تختار ولا بار اكزومبل انا ربحت في الفاك نتاعي عندي شويه نتاع وين نحب نمشي نكومبيتي ويمشي معناها يقابل دي زونيفرسيتي من العالم الكل يكومبيتي معاهم. بعديك في الريجونال من كل ريجونال معناها 25 نختاروا احسن ايكيب والعباد اللي يخسروا في الريجونال ريالمون معناش يكون يخسر خاطر ديما نعطيو شانس اخرى ديما العباد اللي ما يتعداوش في الكاليفيكاسيون الاولى يصبوا اونلاين وفما وايلد كارد معناها يتعداو الفاز اللي بعدها. اهم فاز معناها اللي يتميز الموفمون تاع البرايز على دي موفمون تاع انتربرونيا سوسيال في العالم اللي هي الفاز اللي بعد الريجونال اللي هي الاكسيليراتور يلم معناها ليكيبيت اللي ربحوا في الريجونال الكل مع منتورز من العالم الكل مع عباد معناها
عندها دي اكسبيريونس في الانتربرونيا سوسيال. 6 جماعه نعديهم في كاسل في لندن. نخدموا على لي بروجي هذوما بار ديتاي ونعملوهم دي فورماسيون الكل. بعد كي نختاروا احسن 6 ايكيبات يتعديوا في سبتمبر فاينل في نيويورك، والليكيب اللي تربح تاخذ ال $1 مليون. معناها السيكل تاع البرايز اون كامبس بروجرام ريجيونال اكسيليراتور من بعد فينال في سبتمبر. وريالمون في سبتمبر يعني كي نعطيو ال $1 مليون نعاودوا لانسيو تشالنج نتاع ليديسيون نتاع والتيم نتاع العام اللي بعده. فوالا هي معناها الحكايه الكل انه اللي عنده فكره ينجم يحضرها. مثلا ما نجمش نعرف مثلا العام الجاي شنو التيم ولا كل ما توفى تعرف وقتها. هي لهنا معناها باش نعطيو خاطر شنو باش نعطيو شانس للناس الكل. خاطر باغ اكزومبل بالزهر تنجم انت تكون عندك بروجي كيما صناعه الفود. دونك اذا تعرف من قبل معناها تنجم ديفلوبي اكثر لي بروجي وتلقى كفايه العباد الاخرين. دونك فما دات معينه باش نلانسيو فيها تخرج فيها تشالنج والناس الكل معناها تسمع بيه باش الناس الكل تاخذ نفس البريود تخدم لي بروجي نتاعها. معناها صناعه على الفود على الغذاء اللي هو الفود بانكس هذوك وما بنوك الغذاء يتسموا بالعربي نورمالمون. مش ريالمون خاطر احنا مثلا لا قلت مثلا فوالا صحيح. احنا سنين نخدموا معناها على لي دي جي نتاع زيرو هانجر. معناها كي نقولوا فود معناها سنين ريالمون هو التشالنج يهبط على مراحل. معناها هبطنا ديسكريبسيون صغيره وفي اكتوبر ان شاء الله نهبطوا PDF ديتاي. دونك سنين تشالنج تاع البرايز كيفاش معناها نجموا نبدلوا الريلاسيون نتاعنا احنا بالماكله. احنا الماكله معناها الفود جينيرالمون هي حاجه بازيك في حياتنا نسير ما نجموش نعيشوا بلا بها وقاعده الريلاسيون هكاك. دونك احنا تسني شنو نحبوا كيفاش نجموا ناخذوا دي زوبورتينيتي من الحاجه البازيك هذيك. كيفاش معناها نحاولوا نستخدموا نيو ويز معناها طرق جديده باش نعملوا باش برودكسيون تاع فود ولا دي زومبالاج ولا ديستريبسيون ولا كونسيرفاسيون ولا بالضبط. من اني من الحاجه هذيك نخلي معناها انه الفود بخلاف انه معناها حاجه امبورطون في حياتنا ونعيشوا بها يولي سورس معناها اوبورتونيتي نتاع ديفلوبمون دورابل. كيفاش نخلق معناها اني انا نستخدم طرق جديده سواء صنع ماكله ولا ديستريبسيون تاعها ولا اي حاجه. اي طالب يسمع فينا توا كي تحكي لي مثلا التيم على الغذاء الفود معناها حتى واحد تبدا عنده الفكره في الامبالاج نتاع الماكله مثلا. اي فوالا عندها علاقه بالماكله. فوالا ينجم يقترح فكره مثلا في صورة ما واحد عنده امبالاج بيو ديغرادابل في 6 اشهر ولا حاجه هكاك. معناها اللي هو مثلا يخلي الماكله معناها يخلي البرودوي هذاك يخلق مثلا خاطر احنا ديما عندنا نحطوا نمبر معين معناها اوبجيكتيف معين. باغ اكزومبل السنه حاجتنا 10 ملايين لي بروجي اللي باش يربح $1 مليون يلزموا معناها يخدم 10 ملايين يخلق 10 ملايين معناها فرصه شغل من هنا حتى 2030. دونك اذا البروجي معناها يكون عنده علاقه بالماكله وعنده معناها الحاجات هذوما الكل دونك نجم عنده لوبورتينيتي. باهي ارجع لي لسؤالي تو في ال7 سنين هذوما لي بروجي اللي خارجين من عندنا نحن ونجموا نفخروا بهم. اول حاجه معناها الموفمون في تونس عندها بريسك من 2013 معناها تو بريسك 7 سنين. الحاجه الباهيه الساعه انه معناها هولت برايز معناها برشا توانسه لما حاله معناها الجلوبال تيم اللي هو معناها الفونداسيون النمبر نتاعهم مش كبير برشا اما عندنا بورسنتاج كبير نتاع توانسه يخدموا في الفونداسيون تاع هولت برايز. دونك اغلبيتهم بداو دي كامبس دايركتور وكومبيتيتورز بعديك طلعوا الفونديشن. وبالحق نقول لك معناها عطاو اوبورتونيتي لتونس اني معناها تونس تولي من ضمن البلدان اللي تجيب الريجونال معناها كيما احنا نخرجوا نمثلوا تونس لبرا نلقاو جماعات كبيره معناها كيما عملنا معناها الريجونال سيكند اديشن في تونس اللي هو بدا نورمال en 2017 يظهر لي 2017 دونك ثيرد اديشن. جماعات كبيره معناها تجي لتونس من العالم الكل يجيو يعملوا كومبيتيسيون في تونس وهذه حاجه بها ليماج نتاع بلادنا اوبورتونيتي معناها لي وحسب ما نعرف النيفو نتاعنا زاد باهي. النيفو نتاعنا باهي الحقيقه ما عندنا حتى ايكيب بور المون ربحت $1 مليون. ان شاء الله احنا الاوبجيكتيف نتاعنا معناها انه ايكيب تونسيه توصل تشرفنا معناها اليشيل انترناسيونال وتربح البريم تاع هولت برايز. اما ريالمون معناها عندنا عباد وصلت الفاز لاكسيليراتور اللي هي الفاز قبل $1 مليون. مهمه برشا والنمبر نتاع ليكيبات معناها اللي قاعدين يشاركوا كل عام كبير برشا في الريجونال. معناها ديما في ديسمبر نلقاو برشا ايكيبات توانسه في خاطر الريجونال في مارس وابريل نلقاو معناها 35 ايكيب اللي هما في البلدان الكل يمثلوا فينا معناها في لندن في بوسطن في كايرو في اسبانيا في باريس معناها في البلايص الكل. وهذه حاجه باهيه معناها هذه حاجه باهيه ونلعبوا على الدراب ولا هنا. محمد غياضي كوميونتي بيلدر في هولت برايز تونيزيا اخر كلمه. انا ريالمون من الاكسبيريونس نتاعي معناها بديت مع هولت برايز از كومبيتيتور معناها شاركت لقيت مزهار معناها اني لقيت اون كامبس بروجرام عملت البروميير اني فاكولتي نتاعي في الفاك. شاركت
بايدي وما كنتش نتوقع اني نربح، وربحت وشاركت في الريجونال تاع لندن. وبعديك كي روحت وليت كامبس دايركتور، ومن بعد العام الثاني جيت من التوب 20 كامبس دايركتور في العالم، يعني من 2000 اون كامبس بروجرام عملت احسن من 20 اون كامبس بروجرام. بعديك جاتني لوبورتونيتي باش نكمل كوميونيتي بيلدر معناها مع اولد برايس، اكسبيريونس تعلمت منها برشا، ونتمنى انه لي زيتيديون الكل يعطيو فرصه رواحهم باش انه يجربوها. وبروجرام ياسر غيش معناها وينجم يعاون لي زيتيديون خاصه في تونس اللي عندهم دي زيدي ويحبوا يوصلوهم يعملوا دي بروجي يعملوا امباكت. لي زيتيديون اللي يسمعوا فينا الكل والطلبه الكل يكتبوا هالت برايس تونيزيا على جوجل ولا حتى على الباج فيسبوك، شنو ينجموا يتبعوا ويفهموا شنو صاير وشنو الامور اللي كنا نحكيو فيها بالضبط. محمد غياضي كوميونيتي بيلدر من هالت برايس تونيزيا، نورتنا ومرحبا بك. كانت هذه بوان جمعيتي. بوان جمعيتي شمس فم وجمعيتي بالاشتراك مع الاتحاد الأوروبي قدموا لكم بوان جمعيتي.